Salam alaikum les aides, Hamza MDH Sport, Inch'Allah تكونوا بخير. Donc la vidéo troisième هذه نحكي لكم على السيش، la vidéo la dernière vidéo حكيت لكم على ماس والأولى حكيت لكم على المقدمة على ميسكولاسيون، داكور؟ نحكي لكم شوية على بسيكولوجي، حكيت لكم على بزاف صوالح، اللي ما شافش لي فيديو هذوك يعاود يولي يشوف la vidéo الأولى après deuxième après يصوتي هذه. اوكي؟ نسيت ندير فيديو هاد الخطرة قصيرة دونك فوالا باش ما نشدكمش بزاف. الوغ في لو بي دي اف فوالا التليفون هذا في التليفون تاعي حطيت راني حاط لو بي دي اف اللي كتبتو في لو بي دي اف تلقاو في لا ديسكريبسيون تاع الفيديو تيليشارجيوه تلقاو فيه كلش داكور فيه 7 لي باج برك تلقاو فيه بروغرام دو ماس تاع لا سيش تلقاو فيه دي كونساي تلقاو فيه كاع واش تعلمت فوالا في لا ميسكولاسيون فيه 7 لي باج سيت ما نهضرش بزاف في لو بي دي اف هذاك ما نكتبش بزاف مي بون بيان سور راني نكتب اي بوك معناتها راح يخرج ان اي بوك على ميسكولاسيون خلاص اي دونك التليفون والكاي تاعي الكراس تاعي فيه الرؤوس اقلام فيه دي نوت وفيه صوالح باش ما نخرج بزاف على لو سوجي دونك لا فيديو هذه نحكي لكم على لاساج داكور دونك لاساج 70% تاع النتيجه تجيلك بالماكله كسوا لاساج كسوا لا ماس ولا لا فورس اي عفسه ديرها في سبور 70% ماشي في سبور في لا ميسكولاسيون سورتو 70% هي الماكله داكور الماكله هي الصح اذا راك ما تقدرش تاكل بون حكيت على هذا لو سوجي في لي فيديو واحد اخرين دونك اذا ما تقدرش تاكل معليش وما روح لا صاله باش تونطرين تجيب فوالا مي اذا ما تقدرش تشري فريمون ماكله دير لو بوسيبل تاعك فوالا من ذاك كاين واحد تاع عفايس من ذاك كاين عفايس ما لازمش ناكلوهم داكور ماشي لازم ناكلوهم مي ما لازمش ناكلوهم ديجا كي تنحي العفايس العيانين اللي تاكلهم سي ديجا بوكو اون بليس هذوك الصوالح ما تسحقش دراهم داكور ما تسحقش دراهم باش ما تاكلش السكر ما تسحقش دراهم باش ما تاكلش لي بات فوالا سا سي جوست لي زيكزامبل دو زيكزامبل فوالا دونك 70% من لو ريزولتا 70% من الريزولتا هي الماكله دونك فوالا ما عنديش عفسه كبيره نهضر على لاسيش جينيرالمون لاسيش نخمو ديريكتومون بون الماكله الكارديو و لي سيونس يكونوا بلو موان تشارج وعلاه موان تشارج وعلاه نقصوا لي شارج باسكو نقصوا لي غلوسيد الكربوهيدرات دونك ما عندنا الطاقه ناقصه دونك ما نقدرش نرفدو ثقيل داكوغ ما تقدرش كي تنقص الكربوهيدرات ما تقدرش ترفد ثقيل داكوغ سي با بوسيبل دونك سي بور سا واش يديروا لي زاتليت كذا يديروا بزاف لي ريبيتيسيون داكوغ يديروا بزاف لي ريبيتيسيون 25 20 تلقاها في لو بي دي كوم ان اكزومبل تاع اون سيونس واحده برك تاع البيكتورو باسكو هي تلعب غير في لي طون دو روبو او لو تريح زوج دقائق ولا في بيريود دو ماس دقيقه ونص تريح باغ اكزومبل تريح دقيقه ولا هذا كاينين 45 سكوند جو ديكونساي مليح دقيقه 15 ثانيه مليح ودير بزاف لي ريبيتيسيون 20 25 15 داكور هذا ما كان ما لي زيكزارس ما يتبدلوش ما كاينش عفسه تبدل لاصاش هذه للناس اللي صعيبه باش ينقصوا يشيان داكور اللي صعيبه باش ينقصوا في لو غرا تاعهم كيف قادر يزيدوا الكارديو كيف توجور الناس اللي صعيبه باش يشيانوا داكور يزيدوا الكارديو انت اذا تشان بالخف سي با لا بان تزيد الكارديو تروح لاصال منين داك عبالك تو تونطرين كيما اون بيريود دو ماس ما تبدلش بزاف لا سيونس تاعك بون سا ديبون لا رابيديتي اذا حبيت تعرف سا ريزولتا بالخف مليح تخدم لي ريبيتيسيون مليح تزيد الكارديو والماكله سي سور تكون فيها ماكله تزيد الماكله تاعك مي الا ماكش مقلق ولا الكور تاعك يحرق بالخف سي با لا بان تروح دير الكارديو ماشي الكارديو هو ينقص لك الشحمه داكور ماشي الكارديو ينقص لك الشحمه سي جوست لو ديفيسيت كالوريك هذاك معناتها تنقص الساعات الحراره لي كالوري تاعك اللي تكونسوميهم في النهار وحدك تشيان ما تسحقش دونك ما تسحقش كارديو داكور لو كارديو الناس اللي صعيب عليهم باش يشيان فوالا دونك جو بونس هذا ما كان دونك هذا ما كان جوست الكربوهيدرات باش تعرفوا على كيف على الماكله نحكي لكم شويه على لو بروغرام تاع الماكله نعاود نولي الكاي تاعي الوغ الماكله هي لا بلوز امبورطون دونك عندكم الكربوهيدرات عندكم بروتينات وعندكم لي فيتامين تو الكربوهيدرات ينفعكم كيما قلت لكم قبيله الطاقه تعطيكم الطاقه في لاصال كي تكون اون سيش ما تسحقش طاقه كبيره ما تسحقش ترفد بوكو دو بوا دونك ما تسحقش بزاف كربوهيدرات دونك تنقص لا كونسوماسيون تاع الكربوهيدرات كونساي ما تنقصش ماشي تحبس تنقص ماشي تحبس تنقص لو كوتي بسيكولوجيك توجور تعاودوا له داكور ما تفورسيوش
توجور خمو شي fois نقول لكم في الفيديو توجور خمو لون تيرم داكور درجه بدرجه درجه بدرجه حتى تلحقوا دونك تنقص من الكربوهيدرات تاعك فوالا باسكو ما تسحقهمش ما تمدش الكور تاعك عفسه ما يسحقهاش داكور باسكو الكور تاعك كي تولف عفسه ما يسحقهاش يولي يسحقها ماشي يسحقها شغل هو داك جوست النفس تاعك تسحقها اسمها لاديكسيون بون كاين عفايس سوجي طويل مي فوالا ابو بري هذه هي دونك تنقص من لي جلوسيد تاعك لي بروتين توجور تغارديهم باسكو البروتينات باش تبني الموسك لازم لك بروتينات داكور لازم لك بروتينات كاين كالكول دي كالكول يديروهم هي باغ اكزومبل عندك 80 كيلو 80 توزن 80 كيلو عندك 10% تاع لو enfin 10% ou 8% ولا 10% تاع لا ماس غريسوز واش دير واش شحال يسحق الكور تاعك من البروتينات في النهار كاع واش دير تنحي 10% تاع 80 كيلو تنحي منهم 10% واش ديرهم ضربهم في 1.1 ونص ولا 2 ونص داكوغ ولا 2 بين 1 ونص و 2 و 2 ونص ضربهم في الجرام هذوك لي جرام تاع البروتين يسحق الكور تاعك اذا توزن 100 كيلو باسكو الرياضيات انا ما نحبش نكسر راسي بزاف توزن 100 كيلو 10% بودي فات سكي اكسيلون معناتها 90 كيلو تاع عضله بون لي كالكول هادو ماهمش سور داكوغ ماهمش بريسي ماشي يعني عندك 90 كيلو تاع مسكل مي معليش ما كاش لا بريسيزيون في لا مسكولاسيون ما كاش لا بريسيزيون في المسكولاسيون الكور تاع الجسم تاع الانسان لي سيونتيفيك كل خطره يديكوفريو عفايس ومن بعد يقول لك نو غلطنا يعاودوا يديكوفريو عفايس يقول لك نو غلطنا سي بور سا نقول لكم ا لون تيرم سي ان بروسيسوس يدير الوقت باسكو ميم تدير عفسه بالك راك غلط داكوغ بالك راك غلط دونك فوالا ما تحوسوش على لا بريسيزيون في لا مسكولاسيون سا اكزيست با لا بريسيزيون هي انت واش تحس والريزولتا داكوغ اذا درت عفسه ان ريجيم خرج عليك سما تري بيان اذا ما خرجش عليك سما انت ما كاش منه دونك فوالا تحكم فوالا 100 كيلو 10% بودي فات يسمى 90 كيلو تاع عضلات دونك 90 كيلو تضربها في 2 نقول 120 180 كيلو 180 غرام تاع البروتينات تحقهم في النهار فوالا 180 غرام تاع البروتينات تقسمهم على 5 ولا 4 لي غوبا ça dépend اذا نزيدو ان شيكور سي بور سا نزيدو لي كومبليمون اليمونتير لا واي ندير لكم دي فيديو على الكومبليمون اليمونتير باغ اكزومبل لا واي باش تربح وقت باش تربح دراهم كيف تزيد ان شيكور دو واي فيه مع باش 30 غرام ولا 40 غرام سي توجور انتريسون دونك فوالا كاين دي كالكول دونك تحكم شحال عندك من العضله فالكيلو لو بوا تاعك تنقص منو الدهون داكوغ بورسونتاج تاع الدهون باش تعرف البورسونتاج تاع الدهون طبعا من الفارماسي ولا الطبيب فوالا دونك ضرب في واحد نقولو ضرب في 2 داكوغ ضرب في 2 بين هما يقولوا بين 1 ونص و 2 ونص حنا نقولوا 2 ديروها في الوسط 2 غرام تاع البروتينات دونك عندك لو ريزولتا شحال من غرام تاع بروتين تسحقو في الكور دونك توجور البروتينات توجور كاين ماس سيش توجور كاين بروتينات تنقص من لي غلوسيد وتزيد لي فيتامين ما ديروش الغلطه اللي درت انايا باسكو درت اون سيش هايله لا فوتو هاي اللي كان هنايا درت اون بون سيش مي مورالمون ما كنتش مليح فيزيكمون كنت عيان بزاف ميم مورالمون ما كنتش مليح وعلاش باسكو شغلت لو كور تاعي كان اون ديفيسيت معناتها كان ناقص شغلت يسحق بوكو دو كالوري ما كنتش ندهم له سي بور سا كان يروح لاغريس باش يحط لاغريس مي لازم لي فيتامين مدوا روحكم اذا تقدروا تشيو دي مولتي فيتامين سي بيان عند لي فارم تلقاو عند لي فارماسي مي سينون بار فوا ناتورال الفواكه والخضر داكوغ دونك فوالا الماكله حكيت لكم على الماكله دونك لو كارديو لو هيت انا جو بريفير لو هيت لو فراكسيونيسمو مي سينون الكارديو ما راكمش اوبليجي باش ديروا الكارديو داكوغ اللي يبطى باش يحرق الشحمات شغل لا غريس هو اللي يدير الكارديو اللي ما يبطاش نورمال انسان ماشي نورمال مي انسان يحرق بالخف بايدو سي با لا بين يدير الكارديو سي فريمون با لا بين يدير ابار اذا انت راك حاب بالخف سا سي اوت شو الكارديو هو يعني السرعه تاع لا سيش اللي ديرها باغ اكزومبل اذا دير اون سيش في 6 شهور وكان تزيد الكارديو ديرها في 4 شهور هذا ما كان لو كارديو alors ça c'est bon les conseils ندومكم bon les vitamines adapter le régime ouais le régime تاعك يكون على حساب الكور تاعك كيفاش داير
سي بور سا شغل لا سيش مليح كي تكون عندك شويه اكسبيريونس. لا سيش بالموسكل، انا كي نكلمكم على لا سيش في اطار تاع بناء العضلات، داكوغ، ماشي نساش هكاك وبرك. نساش هكاك وبرك نقص لي كالوري تاعك، ما تحوش كاع لي بروتين، نقص لي كالوري تاعك، روح تجري السلام عليكم، ولا دير ان سبور ولا هذا ما كاحتش يعني. اوكي. فوالا لو كارديو ما تحقوش ديرو كارديو، سي با اوبليجي. هذوما لي كونساي. لا سال تاعك اون سال عندك بوكو دو ريبيتيسيون، اذا كنت ان اتليت ولا حبيت بريباري مانس فيزيك ولا كاين بزاف دي اتليت، كونسونطري في لي بوين فابل تاعك، خدمهم بلوس que les points forts parce que les points forts déjà عندك donc c'est pas la peine d'être dedans. Donc خدم les points faibles تاعك، beaucoup de répétitions à l'échec، معناتها كي دير اون سيري حتى ما تقدرش ميم با ترفد البارا سيمون à l'échec، ديرو في لا فان تاع لا سيري تاعك les répétitions بين 25 ou 20، 4 séries، 5 exercices ما تتبدلش عكس ما تتبدل، داكور. هذه هي لا سيش، ني بلوس ني موان. دونك تلقاو les exercices ou là un exemple comme un exemple تاع séance تاع les pecs، la même séance اللي ديرها في لا masse ديرها في لا سيش، sauf الناس اللي قلت لكم لي بريباري، sauf الناس اللي يعرفوا لي بوين فابل تاعهم يكونسونطريو في لي بوين فابل. عنده ناقص ما باليش انا في لو او يخدم بزاف في لو او، داكور. فوالا الوغ لا سيونس الجاي نحكي لكم على لا ديفيرونس بين الفول بودي، بين لو سبليت، بين الف بودي، نفهمكم كيفاش يكونوا. باغ اكزومبل عندك تقدر تخدم نهار برك، تروح للنهار برك لاصال واش من لو ستيل دونترينمون ديو، تقدر تروح دو فوا واش من لو ستيل دونترينمون اي فيس فيرسا. دونك نسيي نفهمكم كيفاش تقسم لي سيونس تاعك باش هكا بلوس ديفيكاسيتي. دونك هذه في لا بروشين فيديو. دونك تهلاو في راحتكم، يا لا بروشين، تشاو.